Welcome to my channel, Professor Trader. السلام عليكم الدراري، اليوم فيديو جديد ان شاء الله غنتكلمو فيه على السيمانة كي دازت. غندير واحد ال review على كي دازت، موراها غندير واحد ال forecast السيمانة الجاية ان شاء الله. المهم نبداو نجيو لل weekly. حنا بغينا نتريديو هاد السيمانة، بغينا انتيسيبيو السيمانة. Okay voilà، حنا كان ال price ديالنا كان عطينا هنا واحد ال fair value gap، ياك؟ يعني باش ندريو معاها up فين this buy side liquidity. Okay، يعني غنعطيو الاوفريو اللي fair value باش نطلعو نسيكيو liquidity. Voilà، mais جا price هنايا دار لينا باش ندخل DXY هو اللي ورانا هاد ال plan هذا. Voilà، صبرو. Okay، جيت لل DXY لقيت بلي price دار لينا واحد rejection لهاد ال fair value gap. So شنو علاش كدل بلي ال price باغي يفيلدي، ضرب هاد ال low وطلع سيكي هاد liquidity هنا. Okay، داكشي علاش حنا السيمانة اللي كانت جاية قلبنا على ال sell الاورو، حيت انتيسيبينا price غيطلع يضرب هاد ال high، so الاورو غيضرب هاد ال low easy. ولا ضرب هاد ال low يعني راه نقدرو نكملو مع up، لا نقدرو نكملو مع down. اللي كاع les sell side اللي كاينين عندنا، sell side عندنا هادي هادي هادي. المهم حنا نشوفو اللي قراب. Okay، كما في الفيديو اللي فات كانوا مونتيسيبين بلي ال price خاصو يطلع يضرب لينا هاد ال high، ياك؟ يعني close لينا بواحد ال wick، موراها نهبطو lower. Okay، داكشي اللي وقع. نزيدو الشمع، نزيدو هاد ال candle الاثنين. Nice، price طلع ضرب لينا هاد ال high، خرج لينا الناس اللي داخلين هنايا وهبط lower. يعني يبين لينا high probability price صافي بدل الطريق ديالو وبغا يقصد لينا this low. Okay، يعني حنا نقولو اثنين ما الانسان ميتريديش حيت low proba، حيت كاينين جوج احتماليات واش ال price غيقدر يضرب لينا هاد ال high ويكمل، ولا غيضرب هاد ال high ويهبط. Okay، حنا نتريديو الثلاث ولا الاربعاء والخميس. Okay، يعني دابا بما ان ال price خلى لينا هاد ال low بحال هكا، خلينا هاد ال candle lower بحال هكا، باش كدل يعني بغات كاين liquidity، يعني fail يضرب لينا هاد ال high، يعني هبط يضرب هاد ال low، يعني انتيسيبيو high لا open high low close. Okay، that's it. نزيدو ال candle. Nice، داكشي اللي دار لينا price عاوتاني. Voilà، دابا التلاش كي كلوزات ال candle، كلوزات لينا بال body plus خلينا حنا واحد breakaway. Okay، لي no need ال price يرجع ليه، خاصوش يرجع ليه. So شوف انتيسيبيو نهار الاربع بلي ال price خاصو يدير لينا عاوتاني open high low close. واش غيهبط هاد ال low؟ I don't know. المهم خاصو تكون الشمعة حمراء. ضرب لينا this low والاول، نزيدو الشمعة. Nice، داكشي اللي وقع. اش كيما قلت لكم ال price ما خصوش يرجع لينا لهنايا حيت هادي breakaway، هذا breakaway. يعني هنا كيبغي يبين لينا price صافي راه غادي يقلب، يعني ما عندوش لاش يرجع لهنايا حتى يضرب هاد ال liquidity لهنايا باش يقدر يرجع. Okay voilà، دابا بما ان الاربعاء شدات لينا بحال هكا وضربت لينا هاد ال sell stop اللي كاين هنا، so حتى هي راه بينات لينا بلي price خاصو يضرب لينا هاد ال low، يعني درنا open high low close. Okay، نجيو للخميس. دابا هادشي كامل اللي كنونتيسيبيو اللي كنقول لكم راه داز بال forecast، يعني هادشي كامل درت ال forecast وهادشي كامل وقع، فهمتي؟ يعني ما نقولش لكم شي حاجة انا ما خدمتش بها ولا ما درتهاش ولا ما تريديتهاش. Okay، كي كنونتيسيبيو هاد ال candle تكون lower حتى هي. Nice، price ديالنا اش دار هنا في هاد ال case هادي؟ او دير open high و low، باقي ما بغاتش تستيكا لينا this low. يعني شنو كيبين لينا؟ بلي نهار next day اللي هو Friday هو اللي خاصو يعطي لينا this low. OTC P déjà هو دينا open، high، low، close. واش close هنا ولا طلعت لي ال fair value gap؟ I don't know. المهم هاد ال low خصو يطلع هو الاولاني. Nice، داكشي اللي وقع. Price هبط، طير هاد ال low وطلع تريد لينا في هاد ال fair value gap و fill داها. That's it الدراري، هادشي اللي كان. يعني كان السيمانه اللي الصراحه كانت easy، mais اثنين خاصك تريديهاش، يعني تسنى حتى تعطيك الوناس الاثنين هذا باش تقدر تدخل في الثلاث، تدخل في الاربع وتدخل حتى الخميس. واخا كانت شويه صعيبه، mais كانت الثلاث والاربع كانوا easy trade. Okay، صافي، هادشي اللي كان. المهم نشوفو السيمانه الجايه شنو يقدر يوقع. نجيو لل weekly. Okay، بما ان ال weekly هبط ضربنا هاد liquidity اللي هي as a short term low. Okay، short term low، وعندنا هذا هو ال intermediate ديالنا. Okay، يعني price دابا منين close علينا بهاد ال wick بحال هكا، so شنو كيبين لينا؟ بلي باغي يطلع اوف يسيكي لينا liquidity، اقرب liquidity اللي هي هادي، buy stops. Okay الدراري، يعني شنو كنشوفو؟ ندخلو ال daily. Daily ال price دار لينا واحد ال in وال out. Okay، يعني كنتسناو كرينين ال out ديال ال fair value gap. يعني هاد ال fair value gap normalement خصو يحترمها ويهبط lower باش نكملو في ال sell ديالنا، ولكن هو شنو دار؟ fill دا وطلع، fill دا هاد ال breakaway. يعني price شنو باغي يبين لينا؟ باغي يطلع يضرب لينا هاد ال high. دابا انا كنتكلم لكم على next candle ديال نهار الاثنين. Okay، يعني اول target ديالنا يكون نهار الاثنين هو هاد ال high هذا. So نقدرو نديرو open، low، high، close الفوق بحال هكا، ولكن الاحتمال الثاني اللي يقدر حتى هو يوقع، يقدر يوقع، اللي هو price يطلع لينا بحال هكا open، high، low، close وكملو lower. يعني كما كنقول لكم اثنين في هاد ال case عاوتاني بحال ال case اثنين no need تريدي. Okay، تيعطيك الونس، هو يبين لك الطريق. الا جات اثنين ودارت لينا واحد الشمع بحال هكا، صافي، يعني الثلاث ولا اربعة غنكملو up. فين up؟ تال this liquidity كاين هنايا، this liquidity اللي كاين هنايا، و this اللي كاين هنايا. Okay، يعني اقرب وحده هي هادي، هاد ال high هذا، easy. Okay دراري، صافي، هادشي اللي كاين. نتمنى تكونوا استفدتوا. نتلاقاو في شي فيديو جديد ان شاء الله السيمانه الجايه. اللي حطيت شي trade راه غنحطها لكم. Okay، كما العاده، وكل حد راه كنديرو recap على ال weekly و forecast عليه. That's it، نخليكم، نتمنى تكونوا استفدتوا. تهلاو ليا في راسكم، تقاشعوا السيمانه الجايه ان شاء الله.